في اعتقاد خاطئ لكنه شائع بأن الأوميجا 6 بتسبب الالتهابات في الجسم، علشان كده اكتسبت سمعة سيئة وبيتم شيطنة الأغذية الغنية بالمركبات المهمة دي، مع أن نفس الأوميجا 6 دي موجودة برضه في زيت الزيتون والأفوكادو وبذور الشيا وجميع المكسرات والبيض والتوفو والحبوب الكاملة وكل السوبر فودز اللي على قمة التوصيات الغذائية. وقبل ما نقول ليه الربط بين الأوميجا 6 والالتهابات غلط، تعالوا نشوف الأول إيه مصدر الاعتقاد الشائع ده. ده نموذج لحمض اللينوليك، أكتر مركبات الأوميجا 6 شيوعاً في الأغذية المختلفة. سلسلته طولها 18 ذرة كربون وفيها رابطتين مزدوجتين. لما نفتح كتاب الكيمياء الحيوية ونبص على المخطط اللي بيلخص المسارات اللي بيتخذها هذا المركب داخل الجسم، هنلاقي إن أحد هذه المسارات المتشابكة هو إن كمية منه بتتحول لمركب أوميجا 6 تاني اسمه حمض الأراكيدونيك. وحمض الأراكيدونيك ده مكون أساسي في جدران الخلايا المناعية اللي لما بتنشط أثناء حدوث الالتهابات بتحول كميات من حمض الأراكيدونيك ده لمركبات بتوسع الأوعية الدموية وترفع حرارة الأنسجة المصابة والإحساس بالألم فيها وما إلى ذلك من أعراض الالتهابات المعروفة. فقال لك بس يبقى احنا كل ما بنزود استهلاكنا من الأوميجا 6 بنزود تصنيع حمض الأراكيدونيك ده، وبالتالي بننشط إنتاج المواد اللي بتزود الالتهابات. حتى إن بعض الأدوية المضادة للالتهابات زي الأسبرين مثلا جزء من طريقة عملها بيعتمد على اعتراض مسار تحول حمض الأراكيدونيك ده لمشتقاته اللي بتسبب زيادة تدفق الدم والحرارة والتورم وكل الأعراض المؤلمة المصاحبة للالتهابات. لكن الكلام ده كله معلومات منقوصة، أولها إنه مفيش أي دليل علمي على إن الزيادة في استهلاك دهون الأوميجا 6 هتسيب كل المسارات دي كلها وتسلك مسار التحول لحمض الأراكيدونيك بس. وأنا مش هقولك علشان مبدأ لو شاتيليه والاتزان الكيميائي والكلام الكبير ده، أنا هفكرك بالجلوكوز اللي كلنا متفقين على إنه مصدر الطاقة لكل خلايا الجسم. لكن هل معنى الكلام ده إن أي زيادة في استهلاك السكر هتسيب كل المسارات دي وتتحول لطاقة زيادة؟ يا ريت. الواقع هو إن آلية تحويل الجلوكوز لطاقة بتتشبع بعد حد معين، وأي جلوكوز زيادة عن هذا الحد بيتحول لجلايكوجين في العضلات أو لدهون في الأرداف أو بيسلك أي مسار آخر. نفس الكلام بيحصل مع حمض اللينوليك ده، جزء معين منه بس هو اللي بيتحول لحمض الأراكيدونيك، وبعد كده الآلية دي بتتشبع